الظلم على قدم وساق بكل امر، بكل امر، ما في شيء الا كله ظلم. اللي بيقول لك في عدل كذابين دجالين، واللي هذا اللي حكى بدي يحرر المدن يكبس ابو زرار، هذا كذاب دجال. هذا هو السبب البلاء كله. الجولاني اذا ما انشال ما بيصير اصلاح ولا بيصير شيء. نحن طالبين المظاهرة مستمرين بالحراك لتحقيق مطالبنا، مطالبنا في تحقيق الحرية والعدالة والكرامة واسقاط الطغاة، اسقاط الطغاة، اسقاط الطغاة. لا للاستعباد، لا للاستعباد، لا للاستعباد.